ابو سليمان شاف السيارات قشها قشه دافع البنا، والناس محاصرين في بيوتهم، لا حول ولا قوة الا بالله. وذا عند سيارته الله يرحمنا برحمته. بس البديعة 1/3440. ما شاء الله. شوف الدار الارضي، الدار الارضي راح فيها. عافية السميتي، شكل السميتي. هذا وش يا ولد؟ مستشفى السميتي الدار الارضي. لا اله الا الله. ما جانا مطر. هذا مخرج 15. هذا نفق شاف المعارض، الله يعوضهم أهل السيارات غرقانة. التريلا السيارات سبحان الله غرقانة، الله يعينهم. بس الله كل السيارات والعالم غرقانة. هذا طريق الإمام مسلم، الله يعوضهم إن شاء الله خير. غرقانين الناس الله يستر. يا ساتر يا رب يا ساتر. هذا مساكين راعي الموزين راح فيها الله. سواء حريم مساكين. في عوال هنا.
ساتر يا ساتر يا ساتر. طيب يجون عندي، يجون هنا شوف العوائل المساكين غرقانين في المسجد. الله يستر. شوف العوائل وسط النفق. ساتر سترك. صورة زين نفتح لك